Bonjour. اليوم ما كاش خدمة، يمكن تحويسة. Bon، هو يروح la crèche، يروح la crèche حبوبي. اليوم رانا قول bonjour YouTube. يا. هذيك تاع الاميرة farcie magnifique، ماشي اليوم نشري. شوفوا la température، البارح كانت 11 واليوم 25، كيفاش ما نمرضوش. هذا وين دخلنا من برا، صلينا وكاع وستفنا الحوايج واش قضينا. واش مازال؟ Oui، دوك ندير un dessert و des salés. C'est des recettes اللي لقيتهم في يوتيوب، j'ai rien inventé، donc نوري لكم كيفاش حنديرهم. Donc pour le dessert نسحقو du lait نص لتر مع ال maïs 3 cuillères à soupe و 100 grammes de sucre و Nescafé 2 cuillères à soupe. Et on va le dissoudre في الماء. Voilà، دوك نحطو le lait هنايا مع le sucre ونحطوهم فوق النار، نحركوهم شوية ونخلوهم يسخنوا bien. Donc 2 cuillères à soupe de Nescafé مع 2 cuillères à soupe de l'eau chaude. On verse la préparation, la première préparation اللي راهي على النار، نخلطو. درنا 3 cuillères تاع مايزينا في الماء، نحركوهم. Voilà، نحطوه في ال mélange تاع اللي راهو فوق النار ونحركوه مليح مليح. بدا déjà يختار بالخف يحكم. راهو sur feu doux. Alors في des ramequins اللي عندكم ديروا des biscuits، انا عندي هذا التيبر مع du chocolat، انا درت chocolat noir، وفوقهم نديروا la préparation تاعنا. وهذا خفيف. هنا on prépare la mousse تاع le café. Donc عندنا 2 cuillères à soupe تاع le café تاع نسكافي مع 2 cuillères à soupe تاع le sucre مع un peu d'eau. انا درت 4 cuillères à soupe d'eau et on va les battre حتى يطلعوا شوية يولوا une mousse. Voilà، هكذا تخرج لنا une mousse، نديروها فوق هادو شوية. Voilà، je l'ai étalée بصح délicatement هذيك la mousse اللي من الفوق، ودوكا زيدوا لها la décor اللي تحبوا. Bon, finalement c'est annulé les salés vu que راح نخرجوا les petits. Ça fait longtemps ما خرجت جود لل jardin et tout, il faisait très très froid, donc ما كناش نخرجوا دراري puisque اليوم راه واحد الحال، donc حبينا نخرجوهم لل jardin، نكملوها بوراك حتى الغدوه. جبت. Que fait maman? La salade. زرودية شاملة. كلشي نشرملوه اليوم. حنشرملوها اليوم. حنشرملوها. هذا وشنو؟ كسرة رخصيص. رخصيص. راح ندير زرودية مشرملة، donc نقطع زرودية. ديروهم يغلو. واش درتي هنا؟ هنا خبز البيتا. تركي. تركي. Alors هذه خمرتها une fois، نحيت لها الخمرة وزدت خليتها تخمر، وهذه c'est la deuxième fois ونحطها. D'accord. واش فيها ingrédients؟ Alors فيها كاس تاع ماء دافي. Non ماشي كاس، نص ربع كاس ماء دافي avec une bonne cuillère, si c'est possible une cuillère et demie parce qu'il fait froid, donc البرد شوية. Une cuillère et demie تاع الخميره، une cuillère تاع السكر، نخلطوهم مليح، نخلوهم تتفاعل تتواسع الخميره pendant 2 à 3 minutes. ومن بعد نديرو لها كاس ونص تاع حليب وربع كاس تاع زيت وكاس تاع فرينه، نخلطوهم مليح، نزيدو شوية، نديرو الملح bien sûr، وبعد نزيدو 3 verres de farine à 4 ولا 3 verres de farine et demi, ça dépend de la farine. Oui. ايه باش تكون ni جارية بزاف ni consistante، هاي تجي هكذا، هاي اللي كيفاش تجي la pâte. ونخلوها تخمر. Alors خمروها une fois، نحيو لها الخمير كي تزيد تخمر une deuxième fois ونحطوها تخمر. Voilà هاي اللي كيفاش تجي. Voilà نديرو لها شوية زيت زيتون حقا. Voilà نديرو لها شوية زيت زيتون من الفوق. دركا زيت زيتون في يدي ونخبزها هكا، تلصق شوية. Pas ماشي exactement ronde، تجي ovale، تجي هكذا الخبز تاع الترك. Voilà نخبزوها هكذا. نديرو شوية فرينه هكذا avec un peu d'eau comme ça. Voilà نحطو mélange هذا هاوليك، نحطو ونستعملو يدينا. بسم الله. On forme des petits هكذا بيديكم. Une labyrinthe. Voilà. À chaque fois ديروا صباعتكم في le mélange هذا. ديروا كما حبيتو. الحليب jaune d'œuf doré avec du jaune d'œuf et du lait. Là, c'est un mélange de sésame, graines de sésame ou sandwich. نخلوها تخمر شويه وندخلوها ال four. Normalement ماشي بهذه، هذه je me suis trompée. راح تقلي الكبده باش دير شرموله، mais elle s'est trompée de كبده. جبتهم في زوج. Elle avait deux sortes de كبده. Voilà, هي normalement هادي. نخبيهم الغدوه. باش تخبيهم الغدوه خلاص. Donc هي normalement الكبده مشرمله تجيب كبده épaisse. Consistante. ايه. Épaisse. تجي خشينه. هادوما c'est pour les grillades. معليش. Le foie, c'est comme ça, en petits dés, petits morceaux. ما تقلوهاش بزاف، غير شويه قسمه تدي اللون تاع الطياب، c'est tout. Donc نقطعوها en petits dés. Voilà, un peu d'ail, enfin beaucoup d'ail, واحد 4 ولا 5 gousses d'ail, 5 à 4 gousses d'ail. Ok, parce que radio. Du sel. On fait toujours attention. فلفل كحل هنايا. درسه en épices. J'ai que des premières fois aujourd'hui. كمون، بابريكا عكري. قلات فيه. دارت الزيت اللي تقلات فيه الكبده. نزيد شويه. والزيت. نشرموله. Voilà, comme ça. وكي طيب مع الاخر نروح شويه كرويه. D'accord. الماء ماشي بزاف. Alors, شرموله. Le même principe que الكبده. 4 à 5 gousses d'ail. غادي نحيتي لها الماء تاعها؟ Non, خليتها في الماء تاعها بقى شويه. D'accord. Parce que منا مغسوله ومنقيه وكلش. D'accord. الملح، الزيت، فلفل الكحل ودرسه. مليحه الدرسه. وكمون والعكري. لا شهي. خلاص ها طاب ها. C'est bon. هاوليك الدرسه هذه هكا. شويه ما. On mélange. ونخليها طيب. Très bien. Voilà. Entre temps راني ندير في une petite salade. وكيف كيف مع الاخر شويه كرويه، parce que كون نديرو كرويه مع الاول تجي مره تجيش. او طاب هذاك le pain turc. Alors ما بقاش بزاف الاذان، الحيره راهي تسخن. هادي شربه ما قدرتش. هادي شربه وهادو شرموله، les deux شرمولات، وهذا حمل حلو. Miam miam miam. درت la table. Après l'effort, le réconfort. Hello. Ça va? Ça va? I really like it. Non. Do you like it too? عندك مشاكل؟ Les filles, عندي problème. La vidéo تاع البارح ما حبتش كاع تطلع. ما فهمتش واش صرا في la connexion تاع الدار. Mais صح ما حبتش كاع تطلع. ولا je sais pas si la vidéo elle est volumineuse ولا ما على باليش problème, donc ça va être un décalage, I'm sorry. شوفوا la vidéo ما حبتش كاع تطلع سماطه.